سؤال. Oui. جاوبيني. نعم. باباك ولا يماك؟ انا بابا الله يرحمه. ربي يرحمه. اه. عندك خوتك كبار؟ ايوا، عندي خويا في عمره 22 سنه. الله يبارك. اه. يماك، عندك خوالك، l'entourage، عمومك؟ عندي، بصح هذوك واش دخلهم؟ معليش نسقسيك دوك انتيا. اه. نتوما le périmètre familial، la famille تاعكم كاع فما، راكم كاع فما. انا. دوك انتيا كي خرجتي على 6 تاع العشيه وكي رايحه للبرج. اه. و sur quelle base ما تقدريش زعما تصبري الغدوه ال samedi؟ يا ودي جيت في الفرودة، جيت في الفرود، كان راح يوصلني وبعد قاعد en panne. باش يوصلك هو البرج؟ ايوا. جيت من دارنا من في الفرود. من بعد واش داك l'agence؟ جيت بهنا حبس en panne، حبس en panne هذاك. علاش كي تقولي لي في الفرود؟ ايه. جيت رايحه للبرج. ايه. والفرود طاح en panne. إيه. وحنا لقيناك في l'agence. ايه. Ça c'est pas logique. جيت نشوف فرود واحد اخر راه. اسمعيني، ولو كان نقول لك اوراهم كواردك، la carte nationale وكاع؟ ما كاش، ما عنديش la carte، ماهيش معايا، هاي ما في دارنا. وعلاش خليتيها؟ ايوا ماهيش معايا، هي مع خالي، خالي مسؤول علينا هو اللي. ولو كان يحكموك في الطريق هكذا يحوسوا على كوارتك، لا قدر الله صرا لك كاش حاجه، لازم يكون عندك كوارتك. يا ودي انا ما كنتش دايره بلي نقعد هكا في الليل، الليل هكا كنت جايه في فرود، ما باليش بلي تلحق كاع هكا نقعد في الليل وكاع. ما عندكش مشكل في الدار؟ ما عنديش مشاكل، لا. ايه راني رافده. شحال راكي رافده؟ راني رافده 100 mille كنت. و 100 mille تديك حتى للبرج وترجعك بالفراد؟ يا ودي ما تدينيش على بالي. دوك لداركم دوك؟ لا لا، على تدوني غدوه صباح نروح، هذا مكان. غدوه تحي البرج ولا لداركم؟ دوك نشوف اذا نروح نكمل البرج ولا نولي للدار ولا نروح direct للخدمه، parce que عندي خدمه. وين كي تخدمي؟ نخدم في بويره يا. وين؟ في restaurant. تخدمي ب journée؟ تخلصي ب journée؟ ايه. شحال journée؟ 100 90 هكاك. باباك ربي يرحمه وين كان يخدم؟ الشركه. ايه، عنده retraite هكذا يتديها ماماك؟ ايه ها باينه. عمرك هاكي بردانه كي تسترعدي. يا ودي normal. معليش تغطي parce que راكي تسترعدي انتيا. البرد بزاف. والله راني normal، اقسم بالله غير راني normal، انت راكي تقلقي في روحك. نجيب لك تاكلي؟ يا ودي كليت والله غير كليت. نجيب لك tisane سخونه؟ يا ودي والله غير والو والو. صح. ربي يعيشك والله. يا عمري كي صغيره نخافوا عليك على بالك. ديري برك يدك هكذا. شنو؟ هكذا برك. راكي مقلقه شويه. هاي مقلقه بزاف. يا ودي والله غير البرد اقسم بالله. يا تغطي يدفى يدفى. شوفي. لا غير ما كان لا تتقلقي، انا على بالي انا لو كان ما نجيش. شي question، حنا هنايا كي جيتي هنايا راكي على الروح بالساعه ولا كي في امان. مرحبا مرحبا بك، mais حنا ماذا بينا l'entourage familial تاعك خير. يا ودي فهمتك، بصح ما كان لا تتقلقوا كاع، انا على بالي.